انا لا اله الا الله. وريده، خايبة وريده. ابويا. قومي روحي نامي باخوتك، قومي اريد انام بفراشي. اي صار ابويا صار. عودي بفراشك ولا تقومي. كانت قاعدة، قلت انا ما ارتاح انا الا بفراشي. فرشت لك يم الولاد بالديوانية. وين شنو الاولاد بالديوانية؟ انا زلمة انام غير، شلون هاي سالفتي يا شيخ؟ انا ما ارتاح انا الا بفراشي. تعال ابويا تعال تعال نام بفراشي، انا اروح بالديوانية. قلت لك هودي ولا تقومي. ليش؟ لا اله الا الله. اروح هين. اخ من كان النسوان. ها ولك كنت وش منه وبينه؟ والله ما اعرف يا يمه، انا هم ينطيني قلبي، هيش اسوي بعلاوي؟ لا ما اظن. وريده يجي يوم وذكرنك، نامي. وين انام يا نويمي؟ ولادش ماخذين المكان كله. اقعد يا عمي، خاف اقعد، لا خاف اقعد يا ملطوم. قبر الهالنومه هي هم نومه، ولك شو تقعد؟ اقعد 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 اقعد. اي اقعد. هيا ابوي. اي ابوك اللي يدور له مكان ببيته حتى ينام بيه وما لاقي. جاموش انت عندك حجره؟ خايب عد حجره، بس ابوك اليوم طايف. سوتها نومي بعد شيبي. ايش قلت ولك؟ لا اقول انا خذ راحتك، اذا تريدنا نطلع وتاخذ راحتك بالغرفة، اخاف تتضايق من شخير بدير. شاو انت؟ انا ما اشخر، انا شني دورات رافس. تعال نام، تعال نام يا ابوي. لا ابويا لا، اروح انام برا حتى اشتم هو عساه بخت تشين ويمي. زين نسوي يا ابوي، من حيث هو الديوانيه بعد شوية يقوم يقتل. تغث امي وتريد ترتاح. شاي وش غث منها؟ شاي يسيس بالبلم ويغني اسمه بنت شلاقه، شنو معناتها؟ شاي ما انت اللي مكذبها. شاي كذب. شاموش انت رتبتها ولهمدتها وغنبلتها على امي؟ شا انا صدقت روحي.